من الصباح وانا ندوي، صدقت ما كنسجل والو. المهم غنعاودو داكشي من الاول. اولا طحنا في شي جوج، ماشي جوج مشاكل، مشكل واحد. مشكل واحد هو مشكل كبير صراحه. المهم طريقه النشر، وصلنا في طريقه النشر، بقينا حاصلين في GitHub كيفاش غتنشر. الساعة GitHub قال لي راه ماشي فيها فاش غتنشر، غتمشي Lovable فاش غتنشر. مثلا هو GitHub هو شنو قال لينا هنايا؟ قال لينا هو ال projet ديالك هو هذا، غيطلع لك بحال هكا، غتمشي لتحت غتقرا هادي، غتلقاو how can deploy the project، غيلقاك غيقول لك open Lovable and click share and click publish، صافي. Connect custom domain، الا بغيت دير له ال domain حنا هو غتكليكي هنا publish ياك، وغتعمر هنا. درت هنا CV Morocco هو اللي سميتو، وغدير ال website info، غدير هنا السمية ديالو، السمية هنا غتكليكي هنا وغدير السميه، وغدير هنا description ديال سميتو، وغدير هنا publish، وهنا غيعطيك سميتو. ها هو ال site ديالنا، ها هو، هذا هو ال site، الصراحة واعر. وشنو درت؟ شنو زدت اخر من غير اللي ما شفتوش؟ شفت هاد ال support project، يعني يمكن لك تزيد support ال salaire 3000 درهم و 100 درهم، و الى جاب لك ال CV، جاب لك salaire ب 3000 درهم غتحط 100 درهم، جاب لك ال salaire ب 4000 درهم ال support غتحطو ب 200 درهم، جاك ال salaire ب 5000 درهم، يعني ال CV جاب لك salaire ب 5000 درهم غتحط 300 درهم، جاب لك salaire ب 6000 درهم غتحط 400 درهم، جاب لك salaire ب 10000 درهم غتحط 800 درهم. ان شاء الله غنديفلوبيو سميتو ال site web حتى يجيب لنا salaire ديال 10000 درهم. حنا هادشي ما غتدفعهمش، حيت غتدفعهم في ال support، يعني الا بغيتي تعمل projet ما غتحطوش. الا بغيتي تاخد سميتو غتاخد القيمه، فهمتي؟ مثلا هذا هو ال CV ديالك، انت جيت حطيتو هنا، دير contrôle C مثلا، نعطيكم مثال باش تفهم، درت contrôle V، انت دير analyse CV. هذا راه ماشي بالانجليزي، هذا راه بالعربيه، هذا بالعربيه. غدير العربية مثلا بحال هكا، غدير ال CV ديالك، هو يعطيك ال erreur ويعطيك CV اخر، CV اخر. هاد ال CV اخر الا مشيت قدمتو لشركة وعطاوك salaire ديال 3000 درهم ولا 4000 درهم ولا 5000 درهم، وخديتي salaire ديال 5000 درهم، انت دير download PDF، دير download كيخرج لك هنا. هذا هو المشكل اللي طحنا فيه، هو ان ال CV مخربق شي، خصنا نقادو شي كامل، خصنا نقادوه، ماشي مشكل غنقادوه. ال CV مخربق، غنقادو هادشي كامل وصافي. خديتي بحال دابا هاد ال CV هذا، عطيتيه للشركة، عطاتك 10000 درهم ولا عطاتك 4000 درهم، ال CV يقدر انه يعيط لك على الخدمة، يقدر انه يجيب لك الخدمة، يقدر ان الخدمة تكون salaire 3000 درهم، 4000 درهم. هادشي هنا ال support تا سميتو تا تاخد القيمة، تا تخدم في الشركة، تاخد ال salaire ديالك بحال هكا ب 3000 درهم وتحط 100 درهم، صافي. انا حطينا هنا ال CH، bon حطينا التجاري وموقع، هنا المعلومات، صافي. حطينا هنا PayPal حتى هو، صافي. هنا درنا واحد، هنا راك شوف كيفاش درنا هادي، الى حطيتها صافي. دابا المشكل ديالنا هو خاصنا نزيدو نديفلوبيو سميتو، وهو الرابط تعطانا. الا تعطانا الرابط راه مزيان. علاش؟ غنمشيو نكريو page ديال الانستغرام باش نسوقو ليه، و page ديال سميتو باش نسوقو ليه، ونبقاو نسوقو ليه وغنبقاو نديفلوبيو فيه، فهمتي؟ حتى غنوصلو للمبتغى ديالنا، غيبقى يعطينا 10000 درهم، يعطينا 800 درهم الموقع، عطانا 5000 درهم يعطينا 300 درهم حنا. المهم غنديفلوبيو سميتو، غادي نديرو الأحسن إن شاء الله. وتبارك الله عليكم، بحال هكا كنسالي الفيديو ديالنا. من بعد الفيديو الاخر غنشوف ال développement الصحيح، غتشوف ال CV عطانا شي حاجة مزيانه، غتشوف scaling كيفاش غنديرو ال marketing ديال هاد ال site web. الفيديو الاخر غيكون غير marketing، غيكون اول مبيع ان شاء الله. في هذا جبنا اول مبيع، ما جبناش نبقاو نديفلوبيو فيها، غنمشيو عاوتاني في projet اخر، عاوتاني نبداو عاوتاني، فهمتي؟ نبداو بزاف البروجيات و marketing حتى هو خاصنا نسكيليو فيه باش يجيب لنا اول مستخدمين التطبيق. وهكا يكون سهل الفيديو ديالنا. تبارك الله عليكم، بيو بيو بيو.